ممدوح مبسوطه اهو قفل الست ولا يهمك النهارده قفلها بكره هيجي يقول لك شباكي لبيك عبدك وملك ايديكي انت برضو فيها ايه فايت من هنا طالع في مخ اشتري بكي ورد في حاجه زهره واحد عايز بكي ورد سمسم صحيح عايز بكي ورد بكي مخصوص تنقيهولي ورده ورده واحد قدمه لمين لواحده بحبها قوي قوي ومش سائلة فيه ومدام مش سائلة فيك لزوم ايه البوكيه البوكيه هيتكلم بالنيابة عني هيقول لها ان صحيح كنت في وقت من الاوقات فاكر ان الورد كله زي بعضه لكن دلوقتي عرفت ان وردة عن وردة تفرق ياه وتلاقي فين البوكيه اللي يقول لك الكلام ده انت عايز لك محامي مش بوكيه الوردة احسن محامي انت متعرفيش ان الازهار لها لغة مخصوصة وتعبير مخصوص والله يا ترى بتحبيني افندم دي لغة الياسمين البنفسجي الجرود يقول اعرف من غير ما اقولك هي فعلا لغة جميلة لكن مين اللي يفهمها الحدق هو اللي يفهمها بسرعة التمر حنة مثلا يقولك سر الليل احكيه بالنهار والفل افتكرني والوردة الحمراء كده عرفت سري والوردة البيضة مفيش حد قبلك ولا فيش حد بعدك مفيش وردة كده بتقول الى الابد الى الابد حاجة من اتنين يا زهرة الليمون يا زهرة المشمش انا شخصيا افضل زهرة الليمون لكن انا بفضل زهرة المشمش يا سلام اما طلع حتة بوكيه مدهش عندك حق فعلا عز الطلب استاذ كمال ايه الفصية دي قوي الليلة دي يا سلام يا استاذ كمال احنا عندنا كم واحد زي حضرتك اشكرك مساء الخير يا نوال مساء الخير يا كمال اهلا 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 يا كمال ازاي صحتك الحمد لله انا حظي الليله دي سعيد قوي بقالي كام يوم ما شفتكيش اظن زهره كانت بتبلغك سلام ايوه انا كنت مبسوطه قوي بتسال عليا العفو انا هتجرأ واقدم لك البوكيه ده لاني مش هلاقي اجمل منك اقدمه له ويمكن تفهمي منه اللي ما جرأتش لحد دلوقتي اني اقوله لك تسمحي تقبليه مني طبعا ما اقدرش ارفضه وانت بتقدمه بالطريقه اللطيفه دي انا متشكر قوي مساء الخير مع السلامه مع السلامه انا متاسفه قوي يا سمسم انت ازاي تفرطت في البوكيه ده ما هو اصل بيني وبين بعض مفيش تكليف انما الاستاذ كمال ده بحاجه تانية لا ابدا مش قصدي على العموم ما تزعلش انا هعمل لك بوكيه حالا اللي عنده عربيه زيه البوكيه بتاعه ما يترفضش طبعا انت بصيت للعربيه لكن انا بصيت للاخلاق يا استاذ يعني لو كنت قدمتهولك ما كنتيش هتقبلي منه الحدق يفا فعلا على العموم انا ما كانش قصدي اضايقك كان في حاجه في قلبي حاولت اعبر عنها لكن مع الاسف طلعت دويك اوعدك يا نوال اني مش هعترض طريقك بعد النهارده ابدا زهرة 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 فاطمة زهرة فاطمة اسمع يلتحب لا تترك نهج اسمع يلتحب لا تترك نهج هاي ام الحسن هاي ام الحسن تقضي حاجتك تقضي محنتك تقضي طلبتك تقضي طلبتك يلا زهرة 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 فاطمة اسمع يلتحب لا تترك نهج هاي ام الحسن تقضي حاجتك تقضي محنتك تقضي طلبتك تقضي طلبتك